مساكم سعيد جميعا، عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا سعداء دايما وفي افضل حال، مطروح مبسوطين وفيها كل سنه متجمعين. ازيك يا عم صافي؟ مرحبتين بيك يا باشا. عم صافي العوام غني عن التعريف، هو اللي مدلعكم وهو اللي هيخلي كل واحد فيكم يصيف في كل وقت وفي كل مكان، في اكتر من فيديو واكتر من مكان واكتر من سعر موجودين مع الراجل الطيب ده. ازيك يا عم صافي؟ مرحبتين بيك يا باشا. العماره دي موجوده فين؟ دي في ميدان باب البحر، تاني صف من البحر. على طول تعالوا نقول لكم بس اللوكيشن مش بالظبط. بتشوف البحر. حلو، شفت الصراحه؟ بس مفيش بعد كده. عشان محدش حتى لو شاف البحر حاجه بسيطه ملناش دعوه بيها، بس احنا مش بنشوف البحر. مش بنشوف البحر. اهي موجوده تاني نمره ورا العماره اسمها اللؤلؤه، صح؟ ورا عماره اللؤلؤه، وده الشارع اللي بيطلعك على البحر. يعتبر تاني نمره من الميه على طول بعد ميدان باب البحر على طول. فيها مجموعه شقق حلوه جدا جدا جدا. هنبدا نطلع ونصورها لكم مع عم صافي. في عرض حلو من 1/6 ل 15/6، اي شقه ب 200 جنيه، صح كده؟ مظبوط كده. بس والحجز من الجمعه للجمعه، مفيش دلع بعد كده. يا مدلعهم انت. تعالوا بقى نخش ونشوف الشقق. طبعا الاسانسير هتلاقي الدور فيه 3 شقق. تعالوا نبدا ندخل اول شقه. نبدا بالشقه دي. اتفضل. الشقه دي هتلاقي مطبخك على طول على ايدك اليمين، وهتلاقي انبوبتك وبوتاجازك ودنيتك تمام، ثلاجتك والسفره بتاعتك والانتريه بتاعك والشاشه بتاعتك كمان. كل البلكونات مطله على الشارع العمومي اللي احنا كنا فيه اهو، تمام. وبعد كده هتلاقي عندك الاوضه دي فيها سريرين 1.20 متر والدولاب بتاعك. وكمان لو جينا بصينا هتلاقي الشقه هنا فيها غسالات، وهنا بيكون في الحمام بتاعك كامل من كله. وعندك هنا هو في سريرين، كل سرير 1.20 متر والدولاب برضو بتاعك. كده يعتبر الشقه كلها غرفتين وصاله عم صافي ومطبخ وحمام، وكل الشقق فيها 4 سراير 1.20 متر، صح كده؟ تمام. وده المطبخ بتاعها. تعالوا بقى نشوف الشقه اللي جنبها بقى على طول اهي. فيها الانتري نفس الفرش ونفس التقسيمه، اختلاف بس في تغيير بعض اماكن الاوض. هتلاقي عندك السفره بتاعتك اول ما تدخل، تلاقي الانتري بتاعك، اوضه في اوضه فيها سريرين 1.20 متر والمراتب والحاجه بتاعتك، دولابك. وفي كمان الاوضه التانية اهي موجودة فيها سريرين 1.20 متر والدولاب بتاعك. يعني كل اوضة فيها دولاب منفصل بنفسها. وميزة حلوة هنا، كل اوضة فيها سريرين عشان تسيع من الحبايب كتير. حمامك موجود والغسالة بتاعتك ودنيتك كلها هنا تمام. والمطبخ بقى زي المطبخ التاني، هتلاقي فيه بوتاجازك وكل اوانيك حاجات المصيف اللي بتاعتنا الموجودة والتلاجة بتاعتك تمام. وبرضو نفس الكلام، كل الشقق هنا بتكون مطلة على الشارع العمومي. في شقة تانية من الجنب دوت هنصورها، يبقى كده الشقة الوحيدة. يلا الثالث والأخير بيكون ده الشكل بتاعه، وواجهته على طول على عمارة اللؤلؤة اللي قدامكم دي، والبحر وراه على طول. وهنا ممكن تشوف البحر بزاوية كده بسيطة، ولكن احنا بنقول هنا ما بنشوفش البحر. ولكن تعالى كده بقى بص معايا، هتلاقي في عندك الانتريه بتاعك والشاشة بتاعتك، كمان الحمام بتاعك كامل من كله، وفي برضو غسالة. تعالى هنا تيجي تشوف بقى تلاقي الدولاب بتاعك والسراير بتاعتك. سرير 1.20 متر دي بسم الله ما شاء الله عليها، شرحة وبرحة كده وواسعة وحلوة كده وريحة حلوة حتى. وهنا برضو أوضة تانية فيها سريرين 1.20 متر، وكمان هتيجي تلاقي البلكونة جنب البلكونة. بصراحة مساحة البلكونة حلوة، تيجي تقعد فيها براحتك وتعيش حياتك وتنسى حماتك يا معلم. تعالى. ده الحمى دي مهمة في أي مصيف لازم تيجي. هنا بقى ده المطبخ بتاعك، موجود فيه البوتاجاز ودنيتك وأوانيك وكل حاجة كاملة، والحمام والأوضتين. كل الشقق هنا 3 أوضتين وصالة مطبخ وحمام. هكون جبت لكم ال3 نماذج اللي موجودين في العمارة هنا. خلاص هتبقى الإدارة بتاعتهم موجودين مع عم صافي العوامي. أي حد عايز يستفسر عن أي حاجة في الشقق دي، الحجز بتاعها متاح من النهارده، من تاريخ ما ينزل الفيديو، من الجمعه للجمعه، وعرض خاص لفتره محدوده من 1/6
ل 15/6 ب 200 جنيه. اي شقه ب 200 جنيه والحجز اسابيع. اقول لك حاجه، نخليها لغايه اخر 6. من 1/6 ل 30/6 ب 200 جنيه. ده كده الحرب اشتعلت يا معلم. شكرا يا عم صافي. الصيف كلها بقى احلى واحد يخليكوا تيجوا تصيفوا في مطروح. اسعار من 200 جنيه لحد ما شاء الله، مفيش كلام تاني بعد كده. شكرا يا عم صافي. على ايه بس؟ شكرا ليك انت وتعبك ده على ايه؟ جاي ورايا على ده انت اللي مدلع الناس. وانت اللي مدلعنا برضه. ده انت مدلع الناس دلع مفيش بعد كده. هو اللي مدلعنا، هو اللي مفسحنا. حبيبي يا عم صافي، الله يبارك فيك. هسيب لهم بياناتك واللوكيشن وكل حاجه هتعوزوا تعرفوها عن عم صافي، وطبعا غني عن التعريف. بس كده، شكرا جدا. كان معاكم صافي العوامي، وندي مطروح. مع السلامه.